السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير، الاحوال مزيان الحمد لله. اليوم بغيت نشارك معكم زويته بلديه منسمه، كل واحد وكيفاش كيبغي ينسمها. حنا كنبغيو البيتزا، لا كلينا درنا البيتزا كنبغيو ناكلوها بزويته بلديه من الفوق حارة، حتى كنبغيو ناكلوها وكنديروا ديك الزويته بلديه. كنا نيت في واحد ال resto، والله العظيم الا هكاك الزويته حارة في قريعه مع الحار والثومه، وما نكذبش عليكم نقلت الوصفة وجيت نشاركها معاكم. ان شاء الله غادي نبدا القريعه هذه. راكم كما كتعرفوا الزويته كتبغي ديك القريعه تكون كحلة، وهذه فعلا ديال الزيت البلدية، كيعرف هذا القرعة راك عارفين فين كتباع. وهنا عندي قريعه صغيرة غنديرها خاصة غير بالحار، وهنا عندي الحار دوك المزيودات اللي كيكونوا ديك الفلفله الحارة الرقيقة انا مكرماها عندي ها هي. واليوم غادي ندير فليفله حارة زويته بلديه بفليفله حارة على النسمه ديال الثومه، والقريعه هذه غادي ندير فيها زويته بلديه على النسمه ديال الزعتر وورقة سيدنا موسى وهذا اليازير. بسم الله. غادي نبداو بهاد الوريقات ديال اليازير هما الوالا كيف ما شفتوا. غادي نزيد عليهم الزعتر على حسب شوية شوية، دايرة ما فيهاش ايطرو يمكن كاملة او ايطرو لاروب والله ما عرفت. هنا غادي ندير الزعتره ها هو كيف ما شفتوا. هنا غادي ندير وريقه ديال الرند، صافي. وغادي نخوي عليهم زويته بلديه. هنا في هاد القريعه الصغيرة غنديرها خاصة غير بالبنه ديال الثومه، جوج رويصات بلا ما غنفتحهم، وغادي نزيد عليها الحار. ما نقولش لكم هذه راه حارة غير قطعتها من الخيط، عرفتي، ما نقولش لكم والله العظيم الا حارة بزاف. ها هي، ولكن راه ماشي حارة حارة حارة، وبغيت نشاركها معاكم. غادي ناخذ واحد القريعه، غادي ناخذ واحد الدواز ها هو هي عندي صغير. هاد الدواز هادو ديال inox خاصين، ملي كنقدم عندي واحد الكوكوطات ديال القهوة كيقدامو كندير هاد سميتها. المهم غادي نشارك معكم حيت انا شاده بايد وغادي نخوي بايد ما غاديش تجيني. المهم غادي نشارك معكم هادو. غادي نعمر القرعة وغادي نوريكم. ما قدرتش نشد بايد ونخوي بايد، ما قدرتش بحال هكايا غادي نخوي ما قدرتش، معليش هادي غادي نعمرهم. المهم هو l'essentiel هادشي رانا شاركته معاكم بحال هكا، وغادي نتنسموه وغادي تخليوهم شحال حتى يطلقوا مزيان، ومن بعد مني غادي يطلقوا راكم غادي تذوقوا المذاق وغادي نتعرفوا. وهذا هو الفيديو اللي شاركت معكم ديال الزيت من السما، عجباتني كليتها في واحد ال resto عجباتني هذا، وانا نقول علاش اللي ما نشاركهاش معكم، علاش لا. وبالفعل هنايا دابا غادي نشاركها ان شاء الله معكم، وسمحوا لي حتى نخلط. بقات لي هاد القريعه الصغيرة الخوت، انا غادي نشاركها معكم في هاد الدواز. شي ما كيبانش ليكم ولكن معليش كيف ما شفتوا والله الا نافعين هادو راه ديال الكوكوط اخوتي. ملي كتقدم ليا شي كوكوط كنخلي هذا كنديرو دواز، شفتي والله الا نفعني هنايا فهاد القريعه ونفعني هنا. ها هما رانا مخلياهم جوج، ها هما شفتي. لما كتقدم ليا شي كوكوط ديال القهوة كنحيد ليهم هادو خوتي، ها هما شفتي، باش حتى واحد اللي قدامت عندو شي كوكوط يتهلا في هادو. تحيدي لها غير الشبيكه وديريها دواز وتبقاي تخدمي بها نيت، وفعلا ديال inox وكلشي. ها هو هادي صغيرة وهذه كبيرة، وعندي مازال اخرين. وبصحتكم وراحتكم، وانا باش ما كان غادي نرجع معكم ان شاء الله. وهادو هما القريعات اللي شاركت معكم اليوم، وبصحتكم وراحتكم، وكنتمنى تجربوه. راه كلشي كيعرف هاد الزيت العود المنسم كيف ما شفتوا، ولكن راه ما غنقولش لكم الفلفله راه هي بدات. زدت واحد الورقة ديال سيدنا موسى، غير زدتها وصافي. ديك النسيمه صافي غا وحيده اللي درتوها هي الفلفله تبارك الله راه بدات كتطلق. شفتوا هذه غتكون اخوتي حارة، وتا اللون غادا تطلقوا في الزيت، ما غاديش تبقى خضرة غتولي حمراء. وهنا الزويته بلديه كيف ما شفتوا هي هذه، وراه كلشي كيعرف هاد القراعي. اصلا الزيت العود راه كتبغي تكون في القراعي اللي كيكونوا شوية مظلمين. وهذه هي الزويته د البلدية ديالنا اللي شاركت معكم اليوم، وبصحتكم وراحتكم وجربوها، ولكن ما غتاكلوهاش دابا ان شاء الله حتى عاد دير واحد تدوز تتطلق شوية، عاد ديك الساعة بنادم يبدا ياكل فيها. واللي دار بيتزا ياكل، اللي بغى الحار ها الحار، واللي بغى على المنسم راه كياكل المنسم. وبصحتكم وراحتكم.